تنبغي أن الله دافو تنبغي أن الله دافو تنبغي مؤمنين تا الله دافو انت حان وصلت الله نو عافيو انت حان صلت الله نو عافيو رقي يضمر با الله نو عافيو يري وين با الله نو عافيو كوا عصبة تالادة كو جرا يكوا سوغيضة إسكا سعونا يبا الله نو عافيو إسلام كا الله عسيه عسيق الله علي ولله العزة وللرسول وللعسيق إسلام كا إسلام كا الله عسيه إسلام كا الله قوليه رير فلسطين الله قوليه رير فلسطين الله قوليه رير قزة الله قوليه شهدوا ذا جنة الفردوس الأعلى الله جيو رجوا ذي دمر كذا بقى الله جيو إسلام كإلهي سبحانه وتعالى موافق الله سيو أبد كأوريه الله نو وناتيو ذل كيدين تيد دولة مدى الله نو وناتيو لما أنتو ذا عن دين لهين يذل عن دين لهين يد دولة عن دين لهين وخير باشة لما أنتو تقار دين الله ينوغا ديغو إلهي سبحانه وتعالى خير فلسطين إلهي سبحانه النصر الله سيو نصر سريع الله سيو نصر أي كئلوبان إباتد الله سيو عدو قود اتاق شيغانا يتاق الله عليه الله كدبالو إلهي كيد كود الله كعليو كيد كود الله كعليو إلهي سبحانه وتعالى دروبتين يتي والد كان يا والد كان والد وبع الله دافو أبدك الله ينو وناتيو أبدك حمادة خسارة كوين مش أبدك الله ينو وناتيو بسم الله الحمد لله الثناء لله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأزواجنا وأبنائنا وأبناء أبنائنا اللهم اهدنا واهد أولادنا اللهم اهدنا واهد أولادنا اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء همومنا وغمومنا وشفاء أبداننا اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام اللهم إنا نعوذ بك من سيء الأسقام اللهم إنا نسألك بما سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من الشر مما استعاذك منه عبدك ونبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم انصر المسلمين المستضعفين في مشارق الأرض ومغاربها اللهم انصرهم أينما كانوا اللهم انصره في فلسطين اللهم انصره في غزة اللهم انصرهم في غزة اللهم انصره في غزة اللهم إنا نسأل اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا واصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا واصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا واصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا واصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا رب اغفر وارحم وأنت خير الغافرين وآخر الدعوانان الحمد لله رب العالمين.